القصيد ليحكي الحياة، حياة الإمام التقي الصبور. تموج السطور لذكر ابن باز، ويعلو على هامة الحرف نور. ويجري القصيد لتحكي الحياة، حياة الإمام التقي الصبور. حياة تسامت بنور اليقين، وعلم أضاء بكل الدهور. كفيف وأبصار جسر النجاة، وكم من بصير أضاع الجسور. وكم من بصير أضاع الجسور. كأن الخميس الحزين قريب، وصوت العزاء يذيب الصدور. أمات ابن باز ولاح الفراق، سؤال يزلزل كل السطور. سؤال يزلزل كل السطور. فجاء الجواب يجر الخطى، وحزن يتوج رأس الثغور. ومات الإمام ولكنه سقانا بعلم يسد الثغور. تموج السطور لذكر ابن باز، ويعلو على هامة الحرف نور. ويجري القصيد ليحكي الحياة، حياة الإمام التقي الصبور. تموج السطور لذكر ابن باز، ويعلو على هامة الحرف نور. ويجري القصيد لتحكي الحياة، حياة الإمام التقي الصبور. حياة تسامت بنور اليقين، وعلم أضاء بكل الدهور. كفيف وأبصار جسر النجاة، وكم من بصير أضاع الجسور. وكم من بصير أضاع الجسور. كأن الخميس الحزين قريب، وصوت العزاء يذيب الصدور. أمات ابن باز ولاح الفراق، سؤال يزلزل كل السطور. سؤال يزلزل كل السطور. فجاء الجواب يجر الخطى، وحزن يتوج رأس الثغور. ومات الإمام ولكنه سقانا بعلم يسد الثغور.